كبش الرقيق، عندي كلش. هكذا الله يبارك. toujours ناس السفاري، toujours بير خادم. كاين بير خادم وكاين كاريتوس دوكا كوري. الله يبارك حبيبنا دار التاويل زاد كوري deuxième. القوة تتكلم. الله يبارك. خلي لي الرقم على المباشر كالعادة. رقم 558 زيد numéro 58. كيما البارح في المشريه عباك بلي القرون يزيد واحد 500,000، يزيد 500,000 القرون دوك ولا يسوى شغل احنا ناكلوا القرون، ولكن كيما هذا راكم تشوفوا حاجة عالية شوية. وهذا قلت في السداس يا اخي، هذا راه في السداس. واش سوينا فيه؟ شوفوا الله يبارك كذلك دائما كيفاش خشان ما شاء الله. ولكن بالنسبة للاسعار هذا ما قال لكم 13,500 ساومونا، c'est dommage. اذا كذلك مع الاخ اللي هنايا جاب لنا وعندنا كذلك كما هذه ما قال لكم 13 ونص والبيع ب 14 ونص. اذا نخلي لكم رقم الهاتف هكذا les intéressés. هذا اخونا يخدم طيلة العام هكذا، on sait jamais كش ونص. الله يبارك. اذا بالمناسبة اخونا قال لكم يعني في الحجم كاين حتى اكثر من هدايا في الكوري، راه متواجد في عين النعجه. نخلي لكم رقم الهاتف كذلك، on sait jamais تحبوا حاجة اخشينا. هادو كذلك خونا شوفوا جاب لكم حاجة اخشينا الله يبارك. هنايا قال لكم عندنا ستان وعندنا الهدايا تني يا اخي، هدايا مازالوا في تني، حاجة يعني خشينا. تعرف شي المال؟ تعرف شي المال شوية؟ خلي يحفظ ميزان. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تي في من داخل ومن خارج الوطن، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إذا بالمناسبة متواجدين بسوق بلدية الأربعاء اليوم الجمعة، لحظات الله غير نسيتها سمحوا لي تنورنا فيها. اليوم الجمعة قولي لحظات برك، لحظات رانا 24 هاي والله 24 ماي 2024 كما راكم تشاهدوا المساغر رامي دودرو. كيتكم ولا مازال؟ مازال ما شرعش. اذا دائما تغطيه قناة ناصر تي في متواصلة حول اسعار كباش عيد الاضحى المبارك، وراح نكملوا هكذا حتى اخر يوم باذن الله. اخوكم ناصر هذا التواصل فقط، انا راني نتجول في السوق نجيب لكم الاسعار، هذا ما كان، ما نزيد عليها ما ننقص عليها، وما نقدر ننتقد حتى واحد خوتي، انا راني نصور فقط، هذا ما كان. اذا نبداو لكم على بركة الله، على بالي تحبوا الاسعار فقط. نشوفوا هذا واش دار. عطاونا 11 و700، عطاونا 11 و700. واش يكون هذايا؟ خروف اثنين الله يبارك. 11 و700 اثنين. وهذو منا شحال تبغوا؟ 9 في الزوج وجملة 87. 9 في الزوج وجملة 87 كما قال لكم الله يبارك. وحبيبي وين راهو؟ وين راح؟ اذا كذلك مع اخونا شوفوا جابنا الله يبارك هذو واش يكونوا خرفان تنيان؟ خرفان الله يبارك ما شاء الله. منين جاتنا السلعة هذه؟ سيدي عيسى. سيدي عيسى نحييهم بالمناسبة مسيله يا خويا، يجيبوا لنا ذوك الكباش العملاقة اخونا هذوك، وين راهم يا خويا؟ يجيبوهم لنا يا خويا هكذا كاين ما شاء الله الله يبارك. صور لك حل منها. صور لك حل منها. شوفوا هذايا الله يبارك حاجة شابه. وهذا مالكم خونا شغل تخدموا انتم ماشي مالكم الله يبارك ما شاء الله. هكذا شحال داروا هكذايا؟ عطاو 87 الله يبارك، سمونا ب 87. ويا ما العيد هكذا وين تحطوا دوكا؟ سيدي عيسى. سيدي عيسى وعلى ما تجوناش لهنا؟ سيدي عيسى 87 الحال. اذا بالمناسبة كذلك خونا ماشي مشكل خويا العزيز، جاب لكم هدايا. هذا قلت لي سداد جديد يا اخي، هدايا سداد جديد هكذا. لا ما يهمنيش. والسماء قلت لي سمونا 16 ونص. 16 ونص كما كنت تسمعوا سموه 16 مليون ونص الله يبارك. اذا بالمناسبة اخونا قال لكم يعني في الحجم كاين حتى اكثر من هدايا في الكوري، راه متواجد في عين النعجه. نخلي لكم رقم الهاتف كذلك، on sait jamais تحبوا حاجة اخشينا وغاليه كما راكم تسمعوا يا خويا، اتصلوا بخونا وتوجهوا له للكوري وشوفوا الكبش اللي يساعدكم. حبيبي قول لي رقم. 0554 56 74 49. هذا هو الرقم متواجد في ولاية الجزائر في العاصمة في عين النعجه. وساومه منا خونا؟ والله ما على بالي. ما جاش، ما بانش مولاهم يا خويا، tellement هيا راحوا خلاهم وقيلا، ولكن نعطي لكم نظرة فقط، هذا ما. اذا كذلك بالمناسبة شوفوا خونا واش جاب لنا الكبش هدايا، كما قال لكم سامونا ب 11 ونص هدايا، واش يكون؟ ربع سداس، ربع صحيت خويا، ربع وراه يطلع سداس. واش راكم؟ ça va لاباس بخير؟ تاع المشريه شتا يبارك فيك خويا العزيز. كما راكم تشاهدوا هكذايا نزيدوا نشوفوا هذا، شوفوا الله يبارك القرون اللي عنده هكذايا، وها هو الصغير الله يبارك ما شاء الله. وهذا شحال دار؟ 80 81، الله 81. نزيدوا نشوفوا كذلك هذايا هاوليك عند خونا، وهذا واش دار خويا؟ هذا دار 11 كما قلت. اذا نعاود نقول لكم، اذا راهو جا مولاهم، يعني الكباش هذو ما كنا نشوفوهم قبيلة، هذوما قال لكم كامل في الخرفان، وقال لكم سامونا ب 81 يا خوتي عذروا لي هذه هي 81. اذا كذلك شوفوا الله يبارك كذلك دائما كيفاش خشان ما شاء الله، ولكن بالنسبة للاسعار هذا ما قال لكم 13 و500 ساومونا، c'est dommage. اذا كذلك مع الاخ اللي هنايا جاب لنا هادو ما قال لكم في الربعان وعندنا في الستان. بالنسبة للسعر قال لكم ساومونا ب 11 مليون و700 فرادي bien sûr، هذه ماشي جملة. اذا كذلك مع اخر لهنايا جاب لكم هذا الكباش، هذا يخدم كذلك طيلة العام، هذا ما خلكم سوا 12 مليون يا خوتي. والله الهضرة راهي كاع فوق العشرة. خوتنا كان يقول لك خويا ناصر صورنا الصغار، ما لقيناش الصغار على كل حال، problème غير الكبار. هذا ما تنيان أربعان بالمناسبة. اذا كذلك مع اخويا لهنا شوف الله يبارك جاب لكم هذه من خرفان يا اخي، فيهم خروف واثنين، خروف واثنين الله يبارك. عطاونا 95 جملة، عطاونا 95 جملة و98 في الرادي، 98 كما قال لكم في الرادي. وعندنا كذلك هذا عطاونا 10 و100 جملة، عطاونا 10 و100 جملة، هذه في الربع. دائما نواصلوا bien sûr مع التغطية الخاصة باسعار كباش العيد. وهذوك يسمونا 10 ونص جملة، هذو ما يكونوا تنيان يا اخي، تنيان نعم الله. و11 في الرادي هكذا، 11 في الرادي الله يبارك. كذلك عندنا كما قلت لكم تاع حسيبه، عندنا هذوما 12 12 و 800 كما قلت لكم، هذوما هكذا. عندنا كذلك دائما منا هذوما هامليك وهذا شحال سووا منا هكذايا؟ 10. هذوما داروا 10 ملايين. 10 ملايين جملة ولا في الرادي؟ جملة. وعندنا كذلك كما هذوما قال لكم 13 ونص والبيع ب 14 ونص. اذا نخلي لكم رقم الهاتف هكذا les intéressés، هذا خونا يخدم طيلة العام هكذا، on sait jamais كش ما تخصكم اتصلوا 07 74 25 11 76، هذا هو الرقم تقدروا تواصلوا وتنيغوسيو. كما قال لكم هذا البيع ب 14 ونص. اخونا كذلك جاب لنا هذا والو واش هادو خرفان تنيان ياك؟ الله يبارك. شحال داروا؟ 8 ملايين. اذا راني مع اخي لهنايا جاب لنا هدايا، راهو يقول لكم السومه 55، هدايا راهو يقول لكم عطاونا 45، ودوك هذا شحال يروح هدايا؟ يضرب خمسة، احنا نطلبوا بسوارده ماشي بخمسة. قال لكم خمسة بسوارده كما قال لكم يا خويا، راكم تسمعوا. وجاب لنا حاجة خشينا منا، شحال دارت اللي خشينا فيها؟ 10 غير 200، هذه دارت 10 غير 200. هاكم تشوفوا انتم تحكموا يا خوتي احنا bien sûr bien sûr. اذا كذلك شوفوا القرون، على بالي كاين اللي يحبوا القرون يا خويا. نعطيكم واحد المعلومة خوتي، عباكم باللي كيما البارح في المشريه، عباك باللي القرون يزيد واحد 500,000، يزيد 500,000 القرون دوك ولا يسوى شغل احنا ناكلوا القرون. ولكن كيما هذا راكم تشوفوا حاجة عالية شوية. وهذا قلت في السداس يا اخي، هذا راه في السداس. واش سوينا فيه؟ سوينا 12 ونص كما قال لكم الاخ. اذا كذلك بالمناسبة عندنا الخرفان هذوما كما راكم تشاهدوا حاجة شابه، ولكن دائما السعر يا خويا خوكم ناصر الله غالب لا يحشم يقول السماء. شحال داروا هكذايا؟ 8 ملايين و500 و50، 8 ملايين و50 الف جملة كما قال لكم الاخ. هذه هي و85 فرادي كما قال لكم الاخ. يا خويا ربي يقدر خويا العزيز. عندنا كذلك الخرفان هذوما كما راكم تشاهدوا، هادو 7 و200 سومونه. اذا بالمناسبة نزيدوا نجوزوا عند حبيبي وخويا، دوك تشوفوا يعني الفيديو تاعو دار ال buzz، يعني العام اللي فات دار قوه، واليوم راهو هنايا موجود معنا بسوق الاربعاء، جاب لنا خرفان شابين. ما في جبنا دوك المقرنين الكبار اليوم، قال هبط ونطلعوا عند حبيبي. يا خويا واش راك؟ الله يبارك. عندنا سلعه خشينه وعندنا سلعه رقيقه، فهمني؟ مرحبا بكم في اي وقت خويا، كاين الخشين، كاين الرقيق، كاين ال moyen. عندي ساعدنا المواطن حبيبي. ساعدنا المواطن يا ساعدنا المواطن. الحلال 81 جملة راهي. اذا كما قال لكم هذوما سامونا ب 81 جملة هكذا. جمله، الله يبارك. احكي لي على القرون كما العام اللي فات والخشين. هادو عندي الكبش الخشين، عندي الكبش الرقيق، عندي كل هكذا، الله يبارك. toujours ناس السفاري، toujours بير خادم. كاين بير خادم وكاين كاريتوس دوكا كوري. الله يبارك حبيبنا، دار التاويل زاد كوري deuxième. القوة تتكلم. الله يبارك. خلي لي الرقم على المباشر كالعاده. رقم 5 58 زيد numéro. 58 واحد اخر 29 69. مرحبا بكم، كاريتوس جنان سفاري. راكم تسمعوا خوتي، كل ولاية كما قال لكم يا خويا ديرنا السومه اربعه. واو، السومه تحت ال carrelage كما يقول لك. حيي خوك ناصر يا خويا. مرحبا بك خويا. للزام خويا. خويا ناصر. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ça fait un grand plaisir خوتي. اذا كما راكم تشاهدوا قال لكم كاين كيفاش متواجدة بكثره، تقدروا توجدوا ليه que ce soit في الكاليتوس ولا في بير خادم. هذه هي حبيبي، لازم تجيب لنا الخشين برك، هذا ما كان. اذا كذلك الله يبارك، شوفوا هذا حبيبي يخدم لنا 10 10 كيما 10 و700. 10 و700 كيما قال لكم. جاري يخدم بزاف النعجه، ولكن الان يجيب لكم الكباش bien sûr كي يلحق العيد. اي والله، الله يبارك. وهادو واش يكونوا؟ Bien sûr خرفان ثنيان هكذا. اضرب لنا، اضرب لنا. حبيبي الزين، اذا هاوليك والله غير نشتيه la vérité. هذا حبيبي كذلك، والله غير كاين والله غير حبيبي la vérité كاين جماعة وين يعني ça fait plaisir نتلاقى معاهم، يعني كل ما نجي لهنايا وناس ملاح. هذه اي والله عين وسارة كذلك معكم، تحية الناس عين وسارة يا خويا. اذا قل لي عبد القادر اليوم نصوروها هاوليك يا خويا، عبد القادر من داسي عين وسارة يا خويا. اذا هامليك خوتي كما قال لكم، وهادو يخدموا طيلة العام كذلك، يعني ماشي غير العيد ولا يعني كما يقولوا عام complet راهم هنايا. والسومه كما قال لكم يا خويا نساعدكم le maximum. هذه هي. 150. عندنا les mangeoires 350 هكذايا. وعندي هذوما اللي وكلوا فيهم القرط يديروا 750. 750. وعندي هذوك فيهم متر ونص. متر ونص. يديروا 500000. 500000 حاجة مليحه. وعندي هذوك تاع زوج مترات ونص. زوج مترات صحيح. خلي لي الرقم هكذايا على المباشر rapide باش 5 0 7 07 92 92 19 19 41 41 32. 32. خاوتي راهم يسترزقوا، انسان يخصو شي هذا يعاونهم كذلك، يشري عليهم خير ما يروح يشري من المحل ولا. اذا كما قال لكم خونا هادوما تنيان كما راكم تشاهدوا، يعني في الحجم راهم كبار الله يبارك. بالنسبة واش راك المصغر؟ ça va شويه؟ لاباس؟ راك مليح bien. بالنسبة للسعر قلت لي سواو 11700. 11700 جملة. وتفرد عطاونا وتفراد عطاونا 12 كما راكم تسمعوا دائما هنايا بسوق الاربعاء. كان كذلك مع اخي هنايا جاب لنا المجموعة من الكباش، وهذوما خرفان كما قال لكم. وشحال داروا قلت لي؟ 74 ياك؟ راهم 75. 75 فرادي يا اخي. جملة. جملة الله يبارك لكم 75 جملة. عطونا فيه 77 جملة. 77. اذا كذلك مع اخي راكم تشوفوا جاب لنا كذلك الزوج خرفان هذوما وقال لكم ساومونا ب 74. هذه هي يا خويا، خونا ربي يقدرك حبيبي واش راك. اذا كما راكم تشاهدوا كذلك خونا شوفوا جاب لكم حاجة خشينه الله يبارك. هنايا قال لكم عندنا ستسان وعندنا الهدايا تني يا اخي، هدايا مازالوا في التني، حاجة يعني خشينه. تعرف شي المال؟ تعرف شي المال شوية؟ خلي يحكوا ميزان هذا، خلي يحكوا ميزان 35 هكذاك 40 كيما راكم تشاهدوا. وسمو شحال سوا؟ 12 كامل كيما راهم قالتو. هذا شحال سال؟ 12 700. 12 700، والاخرين كامل كيما قال لكم خويا داروا 12. ها هذه هي. زيدوا نجوزوا عند خويا لهنايا، جاب لنا خرفان كامل، خرفان ياك؟ Bien sûr bien sûr خويا العزيز، كامل خرفان يا اخي. بارك يعطيك سدي الصح، والله يعطيك الصحة خويا العزيز. درت لي جسم. اذا خويا نكملوا، واحد جاب لنا خرفان، وشحال داروا خويا؟ عطونا 83. عطانا 83 جمله. 88 في الزوج. 88 ونص في الزوج. في الزوج كما راكم تسمعوا. جن ارواح المصغار، ارواح حشم يا خويا حشم. محمود يهضر. اذا بالمناسبة شوفوا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، هذا الله يربح. خلاص خونا، وين يروح؟ 15. وين يروح؟ البلاصة هنا الحراش، الله يبارك، ويتباع كما قال لكم خونا ب 15 مليون. مبروك على مولا، بارك الله فيك. اذا هكذا دائما قناة ناصر تي في راهي تواصل في المشوار، ان شاء الله دعموا هذه القناه. انا والله العظيم خاوتي غير نحب نقصر نضحك، ما نزيد عليها ما نقص. انايا شغل كما يقولوا نتمنى انا، parce que راني كيما انتم، انا نفرح لو كان زعما نلقى كيفاش يعني تاع 3 ملايين، 2 ملايين، 4 ملايين، ولكن c'est dommage خوتي ماشي راني نبيع. لازم sympathiser مع خوتي parce que الخدمة هذه ما راهيش سهله. لهدايا المهم راكم تشوفوا الاجواء كيفاش راهي. تحبوا تشوفوا حاجة بعينكم يا خويا ولا تنتقدوا ناس، ارواحوا انتم directement للسوق وديروا واش حبيتوا. اذا نقول لكم ما تنساوش فقط الدعم لقناه ناصر تي في. نقول لكم تهلاو في رواحكم، دائما القناة مازال متواصلة في العمل. سلام.